السلام عليكم. تفضل تفضل، تعال فرجيك بيت البنزين فيه سفنجات عملنا ملايين، هاو سفنجات عملنا ملايين. وين النور؟ السلام عليكم. سلام. ايش ما تحكي لي قبل شوي؟ بتحكي ايش لازمك؟ نحن لا كذب، جيناكم يوم كنتوا هنيك، هون يوم تقتلني بعدين الفراغ. نحن ثمانية، أنا وعندي هودي هذا وأخو واحد الأخ عجاز. مثل هالشيء. وأنا أرملي وما عندي غير هذا، يعني كمان صار برقبته عيني. خالتي انتوا ليش جيتوا لهون تركتوا بيوتكم؟ والله يا خاي من شيء اللي عم يجي بصار علينا، نحن باركين ببيوتنا وأما صاروا يضربوا علينا صواريخ. وقمنا طلعنا، والله أول شيء طلعنا بأغراضنا هيك. قمنا رحنا نمنا ليلة عند أختي في إدلب، وابني هو وأخته جابوا أخته لهون وأجوا جينا من إدلب لعندهم لهون. هاي طلعتنا صارت. طيب خالتي انتم منين بالضبط؟ نحن من قميناس. من نص قميناس نحن. طيب هلا انت حجي يا خالتي.